أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله بسم الله مجراها الرحمن الرحيم مول قرن على مجلم فلك فنتولتي واللهم من دون على كولا ديندي قبلتهم نياتل دينغرارا التي نياتل دينغرامن كانوا ألتارتا عليها ولا كان قل أفين لله المشرق تلبوبين ألتالا تالتي والمغرب أنتل جيغو قديما ألتالا سمو كانداني يشاء أرنين من ين إلى صراط أترسلولا مستقيم سلو من بتلندين وكذلك نينيالمو جعلناكم مالكات محمد منتولو أمة جمالتي وسطا من بتمن كنن كياري كالتومبون تكونوا فالسكي سيدولتي على الناس مغول ما القيام لنتو ويكون الرسول إلى محمد فنسكي عليكم أتلفنالو كان شهيدا سيدولتي وما جعلنا القبلة من ياتلن دينغراكي التي ياتلن دينغرامين كنت إتاروتا عليها وكان إلا لنعلم من فنس مغولون درون يتبع الرسول من بقال كيرا محمد نوما ممن من كمول كنو ينقلب من بيقول ديلا على عقبيه اسم ترول كان وإن كان ركوكولا دي وكتا دي كبيرة وبالم دي إلا على الذين فمغول كان هدى الله إلا على الذين فمغول كان فمغول ما دي هذا الله على من كان دندي أكان الله هذا الله منك يضيع إيمانكم نسأل الإيمان يافران دعو كاتينيا إن الله هذا الله دي رؤوف هن لا ماتي مؤمنون ما رحيم هن لا قولنامو أدنرى تقلب وجهك إن على يلما جلي السماء سانسانتو فنولينك ولم بني دي سندلالي قبلة ياتلين دينغرالا ترضاها ابن كانولا فولي وجهك ياتلين شطر المسجد الحرام يمسل هرمان ما فنول الكعبة وحيثما داودا كنتم نترتجي فولوا وجوهكم على ياتلين شطره يمسل هرمان ما فنا وإن الذين أوتوا الكتاب لندو ديلا يعلمون أنه الحق ولا متونيار من سباترين من ربهم من موتي مارغو بلا والله برأت الله منك غافل ينالاتي عما فينا يعملون على من بارلا ولئن أتيت الذين أكون الناس مولوتي أوتوا الكتاب أنا كتاب اللوندو دي منولا كل آية كاكو مميبيتي ما تبعوا انت بلان نمر وكلا قولتك إلا نياتلين دينغرالا وما أنت ودفنا منك بتابع بلان نمر لاتي قولتهم ولا نياتلين دينغرالا وما بعضهم يدول فنال منك بتابع نيبي بلان نمر وكلا قولت بعض دول نياتلين دينغرالا ولئن اتبعت نيا بلان نمر وكلا أهواءهم إلا نيدي أكين سيغلولا بعد ما جاءك من ناتيك من العلم كلا ريالون دوتي إنك يتركيلا محمد إذن وتمو إلى وبلن نمر إلى وبلن نمر وسابلا لمن الظالمين دوني نميتي الذين مؤمنون آتيناهم الكتاب يسون كتاب لندولا يعرفونه يركيلا محمد لندن كما يعرفون أبناءهم ويدين كيلو لندن يامنا وإن فريقا وجماعة منهم يكونولا ليكتمون الحق والله بيتون يانغون نكيلا من كتولتو وهم يتلفن فن يعلمون يبالون نكيدم كيلا يا مولتي الحق دنيا من ربك أبو نيمار يقول بلا لا تكونن يا زيت كنا كيلا كنا من الممترين سكان كنت من ناتي كان
لكل وجهة ووجهة نياتل دينغرا لكل أبمان تو مومير بيين ده هو وفام فان وليها ولا نيل نياتل دينغراتي فاستبقوا الخيرات علي موسى وان خير قولتو أينما داودا تكونوا نالترتجي يأتي بكم الله أتلا سناتندرو كالتي جميعا علي موميبي إن الله أتلا قدير نور لالمو على كل شيء موميبيتي ومن حيث داودا خرجت نيفند دكرا تامولا ولي وجهك على نياتلين شطر المسجد ولا الحرام مصر هرمر ما فنا وإنه ونين نياتلين دينغرادي للحق ولا متونياتي من ربك من متي مارغويا والله أتلا مانكي غافل نينالاتي عما فينا تعملون ذلك من بارا ومن حيث دينغرا ودينغرا خرجت نيفندتا ولي وجهك نياتلين شطر المسجد من الحرام مصر هرمر ما فنا وحيثما داودا كنتم الترتجي فولوا وجوهكم على نياتلين شطره من مصر هرمر ما فنا لئلا يكون حجة حجة كونين كما دليل كان صوتو إنا مول بلو عليكم ألوكان إلا الذين ومؤمنو ظلموا يقول تفان كاي تونيغتا منهم ومول كونو ألا تخشوهم كان سلا ولنيادي واخشوني على سلانتنيا ولأتم نعمتي نسنني موتيماندي عليكم على كان ينكن نندرو سابولا ولعلكم أنتم من دو بارو فنان تاتلون على سكاندا كما يكون يامن أرسلنا رسولا نكيلا ريا مغوكي فيكم على كونولا منكم من معرفة دون مكيلا محمد يتلو آياتنا abin da kawo ko karna wal qur'an on yinti aliyen ويزكيكم abal senna ka fulaka fiya no kono ويعلمكم abal londindila الكتاب kitabul mun qur'an oti والحكمة alin kito men beje يعلمكم abal ما londindila fenna لم تكونوا atele manke ta'lamun abal dunga wolong فاذكروني fadkuruni wala malim mira wala musaluni subhanallahi foto أذكركم faran salimira wala mukalsara la barakendolula واشكروا لي واذكروا لي التنترو كنني مولا ولا تكفرون الكنا كافر يا مالا سوسو كولتو يا أيها الذين اتنولو آمنوا من سنتا استعينوا الكي الفان دي مالاتي بالصبر صبروا كرولا والصلاة ان سالو إن الله اتلاد مع الصابرين الكفر صبر لما ولا تقولوا الكنا فو لمن مولين يقتل من فاتا سبيل الله التلا سلوكان أموات وفرلمو بل وكمولا أحياء ببالورين ولكن برد لا تشعرون ولنبلونكم من الله جرب لله بشيء ولا من الخوف كبرين سلام دو جاورنيا والجوع رجو انين كونكولتو ونقص انين كنا سندروكي من الأموال الله نافلو الله حلقو سابولا والأنفس انا نيول فغار من جنگر سابولا والثمرات انين يردنگلو وبشر الشابين مصبرنا على سيوان لنين جرب كل مبيكاني الذين ولا مولوكي إذا أصابتهم مصيبة نين جرب كويه سوتو قالوا isafo إنا ntelude لله ntelbe alala enjam إنا ntel fanfan راجعون memrula ilayhi atallala kan أولئك man kunu beno mogolu عليهم صلوات gere kafaro be wo mogol layen من ربهم men mote dala man soya ورحمة ani nemo man أولئك kunu beno mogolu humul muhtadun walla mukanna jongoluki إن الصفا ko safa konkode ani مروة marwa konkode من شعائر الله atallala dino taman ser dingirallamu ومن حج البيت min na bum kontom أو اعتمر walla ya umrake فلا جناح sikinte kan عليه imarima أن يطوف kesi sagin tawafoke بهما nin konko fulolu tema من تطوع nin nga baraj ñininke خيرا khayra kuto فإن الله atallade عليم شاكر shakiru nemo tentula alamiti barajo la عليم barol lonna alamati إن الذين moomenu يكتمون ما ikafennugum أنزلنا namen jigindi dalla البينات koyolto والهدى anin kandoluto من بعد ما tumo kola بينا namen koyindi إنا moolu yen في الكتاب ila tawrato ñin kono la أولئك man kutu jawo moolu يلعنهم الله attalla yol dankale wa yal'anuhumul la'inun dankala al fana ngol danka birim malaikol ni mumne kendolu إلا ko الذين mu'min wa ala hudiyal kono تابوا itubita وأصلحوا yakol betiyandi وبينوا yakol ko indi kito men bela tawrato ñin kono ya saniyandi فأولئك o man kutu beto moolu أتوب isi عليهم tubo muta alayhim wallama أنا التواب datalla lam tubo mutalati arwahim الرحيم dalma hinna lati mu'minullah
إن الذين مؤمنون كفروا بكافرياتا وماتوا إفاتا وهم على البيتلو كفار بكافر ما أولئك على من كنت جاو مولو عليهم لعنة الله تعالى نما جام فاندو بمغول كان الملائكة ملائكة فندان كو بكان والناس أن مولو أجمعين خالدين بلا ملالة فيها وينكتو كنو لا يخفف العذاب ينكتو في اندلا عنهم ومغول كان ولا هم إدم مانكي ينظرون من سيدغندي وإلهكم المارغو إله واحد من سكيل النمو لا إله من سنت إلا هو لا من كات التلالتي أتلم نيم من صوتي الرحيم أتلم الدنيا نيم لا غير نيم نون نيم من صوت نيم فنانتي إن آيات إن الآيات كوكاوكو في خلق السماوات أبسام فرورو دانياتو والأرض أنيم بانك فرورو دانيا واختلاف أني الليل سوتور نيو والي والي والنهار أني تيلو والفلك أني كلمul laboro bakan التي kulmul melu تجري ikabori في البحر bakonola bima fen sabula ينفع الناس min simol nafa kamin business ol tanon ni sifalu وما anin fen men أنزل الله atalla men jigindi من السماء kabri san santo ماء sanjito فأحيا الأرض haban ko balundi به wadiyola na sabula بعد موتها bankola saya kola وبث min kulli dabbata da fe mu mebe jensen فيها banko kan تسريف الرياح anin fonyola sagin anin والسحاب sankabo المسخر men be kulurin من السماء santema والأرض anin banko آيات nyimmuka kulati moli en yaqilu mirbe hakil ma yala walla min ke mira من الناس من modo be mol kono يتخذ anda da asina muta دون الله memman ki alata kake mari goti يحبونهم ibe o kanurin kabunya وحب الله ko mu'minun ka atalla kanu nyamen kabunya والذين mu'minu آمنوا ison ta'alama أشد walla حبا gole ata de hubban kanula atallama ولو يرى الذين wallahi ni amul jete kila muhammadu ظلموا ngani to nyegeta إذ men bete fanka idi wato men يرون العذاب hayan kato je أن القوة ko sembo mebe إلا abe atallala yen جميعا abe kafri nyoma وأن الله ko atallade shadidul azab yankato gole ala alamati إذ wato mira ترى الذين mori he dabo ibarita تبعوا yamen bulan noma ila nyaton kolu من الذين kam moli bala تبعوا men bulate tel noma silo kan ورأوا العذاب hayan kato je تقطعت الأسباب silol mu me be kunduda بهم itema وقال الذين moli hanyim fo اتبعوا men bulan noma roke لو أن كرة atun kono sagibe kala dunya لنا dole fanali yen نتبرأ fanala anda bondi alla koluto كما ko nyamen تبرأوا ala dabo nyamen منا ndella koto kon tol matal batu كذلك in nyalamale يريهم الله atalla bebe jerindila ila أعمالهم bala jagolla ibe nimisarin عليهم ubarolu ma idum manke بخارج kuntilati minanna kima kono dum kola يا أيها الناس atal mo wolwo كلوا adamoroke مما sendola الأرض men be banko kan حلالا ahalala ma طيبا ade senyarin ولا تتبعوا alkan no maroke خطوات الشيطان shaytan wala sinfalla إنه ko setano de عدو jagulamu لكم atoli en مبين men na jaw yabe lankir marin إنما يأمركم ko shaytano bali ya marla بالسوء junubi baro lanin bal al sosolu والفحشاء anin ku kurumulu وأن تقولوا mani ala fen fanan fo على الله kala ala la ta'lamun alinta min londin وإذا قيل لهم ninga nyim fo yen اتبعوا itel kafirolu ittabi al no maroke ما fenna أنزل الله Allah men jigindi قالوا isafo بل hani de نتبع ما tele bulala fenna noma ألفينا آباءنا nam falu tari عليه baro men kan أو لو كان آباؤهم farsi bala wo falu no mala bang ولو كان abaro آباؤهم hanna lo falu keda لا يعقلون شيئا inde fen fen hakkil ma yala wala يعتدون inde kandala nyina mu kan fadati modol ni modol tema yo ni ayo mol sa dambende mo wala men yalon ko mislimi hakkangal lamiki men yalon ko ya mo tarbiya gino nyinka yo akamunde kanyi ayo dambende ka foko ala men ka amambe dia yo ni kebe kumale sini ayo na de ko hanna taratele al fataro kan ko kamen alo kamambe dia fare bulalo nongo ayo dam tabla ay kafiro lal kuma fo men yalon ko ila lasilom kafiro lat yo momen fa karandi nyin qur'an wala bulum ta sama karandula aya kulu nyin dali go kenno kan yo nete ko ibe wo fa kafir yandila
woto ni tamari man kan fa ko la walla man kele ke anin son ka ko la o de tamari man kata to lati almu alam be tangola na aja ومثل الذين مو مثالو كفروا من كافرياتا كمثل الذي يكون هو مثالو بنيامين ينعق من سالك مكان بني بما فنا لا يسمع لا يسمع فني لا يسمع من تميرو كلا إلا دعاء فدوا دورم نداء عليكم اندري ثم واتلو be mumuring ante kando ko mo menola حكم ada fanan be mumuring ante kairo ko mo je fonola عمي anya fanan be mumuring ante kairo silo je nola هم يتلفان فان لا يعقلون انت حكيم ما يرك وانولا حني كول كواني يا أيها الذين أتلمولو آمنوا من الإيمانيات على الدمروكي من طيبات ما سنتن سننا حلال ما رزقناكم ما الحرج جمنا واشكروا علتن واشكروا علتن دروكي لله أتلالا إن كنتم سكنا لكدا تعبدون. على بدروكي لا إياه أتلالا إنما حرم الميتة أكونا جفو دمو حرام يادي عليكم ألو كان والدم أني يلكنسن ولحم أني الخنزير سيو سبولو وما أني فمين أهل هي كان نبو به أكنا تقو واتوتو لغير الله أتلا تنوين ومن اضطر برني من هتاجي تكونكوتو خير باغ إيمانك يا دالاتي ولا عاد إكنا كده نتامي فننت أدومو ولا إيمان سي أدومو ما يادومو ولا ميبوي تاكا إتامي تادومو فنا ما كونكو تامرين كولا يادومو ولا ميدان تامبتا فلا إثم جنوبين تي إتماري كو دوموتو إن الله أتلا غفور كفر لا رحيم إن لا فنمو إن الذين كم ومنو يكتمون ما يسفن لهم أنزل الله أتلا من جيجندي من الكتاب كتابه محمد كان ويشترون ثمنا إكسون وسان به وكتابه لا قليلا من بدغيارين أولئك ومن كل جو مولو ما يأكلون إن فندم كان في بطونهم يكونوا لكونوا إلا النار نامن كما دمنتي ولا يكلمهم الله أتلنتي دغام نيويالا يوم القيامة القيامة كونوا لا جسبو سابولي كما ولا يزكيهم أنت سنين لا كبيرة كنقول كونوا ولهم يا عذاب ينكتو بهم عليم أولئك الذين الذين منكدو جاومول ولا مغولتي اشتروا الضلال من أفيلو سان بالهدى كانولا والعذاب هيا انكتو سان بالمغفرة من كفرولا فما أصبرهم كما مول سبارين دي على النار كما كنو دما ذلك أصابو يتلم دي بأن الله وأتى الله دي نزل الكتاب كتابو جيجين دي بالحق دنيا جيجين دي رولا وإن الذين ومغومنو اختلفوا هنيو والي كتابو نينكو دول اليهود يولتي لفي شقاق ibe wali la to بعيد membe jamfarin to nyama ايش البر nyinte alaba do wala nyinda mamman ke beteyati أن تولوا وجوهكم wali hal nyatilin قبل المشرق tilibo ma fanna والمغرب anin tilijigo ولكن البر bari mo wala beteya wala beteyati من mo min آمن amana sonta atallama واليوم anin الآخر lullaban na sotola anin والملائكة malaiko le fanan la sotola anin والكتاب jigil kitabul men bota alaya والنبيين anin annabi mo yala وآتى المال ana tala nafulodi على حبه nafulo nyin kano kan ذوي القربى ayati badi maskumul lala واليتامى ani aletimolu ani والمساكين miskinolu وابن ani السبيل istamalalu والسائلين wasailin ani danirlalu وفي ani الرقاب kan fore ajongolu وأقام الصلاة ay salolon akenya na watolla وآتى الزكاة ajakko fanandi والموفون ani timmandirlalu بعهدهم ilalahi dolla إذا ni عاهدوا adallalahi ni nyoyani mogolu ani والصابرين sabarlalu في البأساء afugani agore watoto ani والضراء jangar gore watoto حين البأس ani kele gore watoto أولئك ومن كنت الذين بدو مول ولا مولتي صدقوا من يتوني على ديرو كلا لمن يالا وأولئك ومن كنت بدو مول هم المتقون ولا أنا ياسل النالوتي يا أيها الذين أتل مول آمنوا من سلطة بما القصاص نجورو فرليا عليكم ألو كان بالقتل فغروتو الحر إذا هرو فغلا بالحر هرو فغولا لا والعبد يسي جون فغا بالعبد جون فغولا لا والأنثى يسي مسو فغا بالأنثى مسو فغولا لا من عفي مؤمن ينفاتا له alo fagar mo wor kuoto من أخيه abadin na kuoto شيء fenna فاتباع wombulan no mar la do yam fa bulan no mar wala mu بالمعروف ku kendo to أداء
anin diro kumma karoto إليه wayam famu walla بإحسان ni nyala manki matalindroti ذلك women jentiri wakito lanya won تخفيكم fi andirlandam dorom من ربكم fendro men bota dala man soya ورحمة anin nema فمن اعتدى ni me yadata بعد ذلك ni yam fa kola فله عذاب yankatobe yin أليم minta ولكم walakum hayatun balwo baliyenne القصاص jogoro nyinto ya ulul albab atala hakil keso dun kelu لعلكم tumando bato tattaqun al islam boy kandiro nyim farolu nya كتب wasiyatu كتب الوصية na ya marlo ngake farloti de عليكم alu kan إذا حضر ahadakum al-maut min saya na tal dokilin kan إن ترك khairan na yana flotu الوالدين awlu la floyen والأقربين anin badi masnungulu بالمعروف ku kenne kuoto حقا yo ya marlo ke wajibiti ala al-muttaqin للمتقين ala nyasilan nalen wala mu ayo nyum fananti nasikh an mansukh wala be qur'ano kono yo ayo dol be qur'ano kono ina taje bari e kulo mum e burwata je yo dol be je wol nata je bari ila ayo kulo nyum safari bari la kito nyum man tatama kan koni ayo be nyamen wala burgata ayatu al miras wala keta ayo burgata wala kila ko wala ya maron te kala moye mengalon ko al keta kono yo ni wulula fulu ani nyim badi mastungulu yo ke kunda ani muskunda men yalon ko be fure koma men nyante kala na fulo keta yo wole mantari keta kono ya mar lonto kela woye furente ya maro kela wole pour kana fulo di wala yo bari wo ayo nyi jigrin ko la nyi ayo dol kito burugata non de kayo nyi kito nyi metama kan فمن بدله limen nga falindiroke بعدما mo ko la سمعه yamellong فإنما إثمه wala mo furela kuwoto furela yamaroto fa innama ismuhu wo yamaro bondo anoto a junubo على الذين aɓe mo walla kan يبدلون mene a falindiroke إن الله attalla سميع kumoni mene alamu عليم barol lonna alamu wala mo furenin yamar mo wala kuwoto فمن خاف barni men silanta من موص yamar mo wala kuwola جنفا e jenge kuuto أو إثما walla junubi kuɓe tarla je فأصلح inata betendiroke بينهم wo kuwo wol tema فلا إثم junubinte عليه itamari fanan kan إن الله attalla غفور kafar la alamu inna la alamu fure yamaro kete menyen ala nafulo kuwoto akoma yo etele niya landi wo landi nyama abe kala junuboti walla abe kala waliyoti yo ala ko ni tamari nata betandiro ke fure ko mo kuwoto kunte de fanan kawo kuwoto junubinte de kan ala be yam faale de fanan fure be malo kuwoto يا أيها الذين أتلمغلوا آمنوا من سنت علما بوصية حسن كفرلتي عليكم ألوكان كما يكون يامن كتب ها فرليا على الذين مغلوكان من قبلكم جنات الكنا لعلكم tuman do bato farle an kitame kan tatakun alsila alanya أياما tilol lamu de sunyin tilol lamu معدودة mele be kontiring من كان wala mutilimu an konto wala titansawa afaman kana ni men keta مريضا min kun ali kono مريضا jangartoti على سفر walla be tama silakan فعدة wosi kontiroke من أيام tilol la أخر tilikoten وعلى الذين wa fidyatun kum makaro على abe الذين mogolu kan يطيقونه yo kulo ko yutiqunahu bari wala mu la yutiqunahu anta minna nola طعام ولا مو. مسكين wala men alon ko inda sunna nola fa miskina iski miskinol domurundi فمن تطوع limenga baraji ñininke خيرا khayra kuto فهو خير ila wo baraji ñininde khayro mu khayralati له ite mari yen وأن تصوموا barnal sunta wala mi yakkum makaro ke wala mu mellande ta sariyan niyo ke ako mu khayralati ite mari wa fi siyata barniya sunninke pour ka ila julo ñin jowo asumala ako mu khayrati iye in kuntum satnal keta ta'lamun albabara jolondin شهر رمضان sharma ko sunkaro karoñin الذي karo lamu de أنزل no القرآن qur'an o jiginde kabo lawhul mahfuz o to kana dunya santo فيه fihi wal karoñina kono هدى mo kandalati للناس mo woli en وبينات anin dalila koyo من الهدى kabiri kandoto الفرقان anin fakan fanso men je kitol la ومن شهد ni men hadarta wala mo sa karo lo te mari man tamo kono la minkum فمن شهد الشهر faman shahida ni men hadarta منكم ali kono الشهر karola فليصموا isi karo nyi sunde ومن ni كان men tunketa jangar la bela وعلى walle be سفر tamol kono فعدة ite skontiroke من أيام tiro la أخر
تلكوتن يريد الله على لا فيتا سوني الله الله قولتو لا يريد العسر أمان سوني الله في الله قولتو تكمل العدة رأس كنتو نتمنى سنكرو تلولو ويتكبر الله على سأت الله ورندي على ما قولوا لا هداكم على كندن منا ولعلكم واتمن دوباتو فنن تشكرون أرسل موتين على كندن منا وإذا سألك عبادي نين جمل ينينكا انت على لا أفي انت على قريب نسجار نيلله أجيب دعوة الداعي نسدان كندروك كيلير لا كيليرو لا إذا دعا نعم كماندي فليستجيبوا لي الدم كندرو نين انت على لا وليؤمنوا بي علي سنت على ما لعلهم كماندو باتو يرشدون ذلك الذي وحل الصيام إلا الرفاث النسكي أنيويا نادان يا لكم ألكان ليلة الصيام سنكرو سوتولا إلى نسائكم كتر الله مسولا فتونيو يا ساولا نيم مسولو لباس سيدفانو لكم لف سترا لنم لكم أتولين وأنتم أتلفنالو لباس أنا مسيدفان لف سترا لنم لهن نيم مسولو ين علم الله على هالون كلدي أنكم فاتلو كنتم الترتا تختانون علي بالفن قلنا فالي بالفن جنفالا أنفسكم علي فنالولا تاب عليكم فتاب عليكم أتلا توبو متا وعفى عنكم ولما توبو متا لك وافا ينفات عنكم ألما ساني أشرون ولا المسلم يا دام تبلاتي من كتاما صاحب ولا كوتو فالآن أكبر ساني باشروهن لبيسي نويا فتاوا ما على ثنين كتب الله على من كفار لدولا فتو ولا كارولا لكم أتولي مسول كوتو كلوا على دمرو كفنان واشربوا علي من سون كارونين سودولا حتى يتبين الخيط hanifo garike yalan kenema لكم atoli yen الأبيض membe jeyarin من الخيط kabo garoto al aswad membe finding من الفجر wala mu al fajiroti ko misalmi adam to ka bayri wala to fota qur'anul kulo to ka wala mu wala londi nyokara la wala mu gare jema anin gare fimma yo fo janni be wol bol nyoto wato menna yo ala nyila fen ko wala mu fajiroti kabo koyo men ka fundi anin kaba fimma fajiro suba wato to nim fajiro sita doron yo wala fajiro si boje wala men ngalon ko fi malam jema sinaji aha ثم أتم الصيام wala ala be wala ma khaytul abyad ani khaytul aswad summa atimu siyam alsina suntimandi إلى الليل foka fota suto to لا تباشرون ale kan musoli di si nyogo yade وأنتم wotem bo atelu عاكفون ale halto albe batole wala ma albe lajimiro في kering المسجد misiroli kono تلك wakitol men jemeni fota ten حدود الله atalla nani olamu ولا تقربوا ale kana suki ala falsi sakalsi ke كذلك ñiñalamu de يبين الله ala be koyndiro kela آياته ala ka kuwola mogolu yen لعلهم tumando bato yattaqun isesela haramu ko kelunya ولا تأكلوا أموالكم ali kana na fulolu damu بينكم adam mangalu tema بالباطل batar ya kuwola وتدلوا ala be benyo haro kela falbe kumandiro kela بها wona fulola ko kamma إلى الحكام kada kitit blali to لتأكلوا fo فريقا jamas domoro ke أموال molla الناس na fulol to بالإثم dili baro sabula وأنتم atele fam fam تعلمون ali balo dine kale molla na fulo nyimmen no ka batar ya la mamanke to nyasiloti يسألونك ide ñinin kalete kila muhammadu عن الأهلة karola kuwola a feyen karoñin هي ñimmen je مواقيت waatula tegerin namu للناس moolu yen والحج ani hijjo koyindo to وليس البر bar ñimmanke beteyati بأن تأتوا البيوت kala hana kun kan من ظهورها ako moma fanna لكن البر man bar mool batolam batoti اتقى min silanta alala البيوت anata bunto أبوابها bunda ba ma fano alkaboti واتقوا الله alsila alala allah na ñami alkabo kan لعلكم tumando bato tuflihun ala sikisino ñamen وقاتلوا وقاتلوا الكلوكي في سبيل الله التلا لا سلو كان بور كدينو نيلانكر ماندي الذين مولو لا يقاتلونكم من ياكل كافر الكونو ولا تعتدوا الكن يا دابو يكاندي إن الله كاتو التلا لا يحب المعتدين اما يا دانتو كانوا واقتلوهم الكافر يكل حيث داودا شئتموهم alu ye tarje واخرجوهم ale funtindi من حيث dingirato أخرجوكم ya funtindi dami wala makkati والفتنة kafula kaf alama أشد wala junubo warata de من القتل faro nyinti ولا تقاتلوهم ale kane kele عند المسجد misir الحرام hormariya حتى يقاتلوكم ani fo hali kele فيه wodingirato وإن قاتلوكم ni hali kele فاقتلوهم ali fanani ye kele ذلك min jalamu de جزاء wal kafirin ga kafirol sara wal nyama فإن انتهوا ni fara talif al keloma فإن الله atalla غفور كفر العالم رحيم إن
العالم وقاتلوهم عليك حتى لا تكون فتنة هل فلك فيها كان صوت فرن ويكون الدين دينو بيسك حتى لا تاتي فإن انتهوا نفرتا فلا عدوان ويادن تموكا لفارو نكوتو إلا على الظالمين نعم أنك توني جنتو التي الشهر الحرام كيلو كارو هرمارين كونو الشهر الحرام أبي جولا نيوم كارو هرمارين كونو دي والحرمان هرما كارو مو ميبي جورو بكلال دي فمن اعتدى نيمي ياداتا عليكم ألو كان فاعتدوا ألفنا يادا عليه على أو مارين لو كارو هرمارين كونو مثل ما كن سيفالا يادا منك عليكم أتلولا واتقوا الله ألسلا على لا واعلموا هل ولم ني فرتا وعلم على لون أن الله أتلا دي مع المتقين أبا كفرين على ياسلان اللهم وأنفقوا الديروك في سبيل الله أتلا نسلوك الجهاد ونجنتو لا تلقوا الكن الفان فاي بأيديكم الكن فايروك بأيديكم الفان لولا إلى التهلكة كدون حالك كولتو أحسنوا الكول بتن الله ديبانسو نجنتو إن الله أتلا يحب المحسنين أني يا بارال الله كانوا وأتموا الحج عليه جو تمندي والعمرة أني عمرة أتلا ين فإن أحصرتم ni halito yari bali فما استيسر men soniyata من الهدي Allah hadiyo lito ولا تحرقوا رؤوسكم alkanal kumulli حتى يبلغ الهدي hanifo hadiyo efuta محله ala dingirato من كان man kana momen keta منكم alikono la مريضا a jangar toti أو به أذى walla toro lo bala من رأسه akunto ففدية nimmu kumakarlati من صيام kabrin sunto أو صدقة walla sarawoto أو نسك walla batu fento فإذا أمنتم nalla man yati jawolla من تطمع faman tamatta تمتع nimenga tamattu oke بالعمرة ala umra la إلى الحج kata fa hijjo kan واستيسر nimen soniyate te bulu من الهدي ila hadiyoto من لم يجد nimen dum men sotoroke hadiyola صيام ثلاثة ثلاثة أيام يبتل سبل سنة الحج إلى هجوتو وسبعة يستل ورول سن إذا رجعتم نيمروتا تلك ولكفن يومو عشرة تلتان نمو كاملة مما كمالين ذلك وعلي وكيتو منجه لمن مؤمو ولا يندي لم يكن أهله من دون كيلو من تلي حاضر المسجد الحرام مثل حرمريا فاتقوا الله ألسنا على لا واعلموا على يامرو تامن دوت وعلموا على لون أن الله أتلا شديد العقاب يانكتو قولي على المات من أتلا وعلي على يامر قولتو الحج هجودي أشهر كارول لمو معلومة من بمالوندين فمن فرض الحج نمن هجو فرلا ولا هجو فرلا تمن كان فيهن وكارول تو ولا رفث فوتو كفوتون تدي ولا كفنيويارين تدي ولا فصل على سوسو كوفنان تكلا ولا جدال سوكا نيويار فنان تدي في الحج هجو لا قولتو دي وما تفعلوا تمنيا بارا من خير خير كودي كو سرا ولا نيامين يعلمه الله أتلا بابلوندين وتزودوا علي على الفن سلفاندا فإن خير الزاد سلفاندو بخير ما التقوى ورم على ناسلانتي واتقوا على سلانت على لا يا يا أولي أولي الألباب أتلا هكذا ما دون كيلو ليس جناح سيتنتي عليكم عليكم أن تبتغوا فضلا kale fon sere anyinde من ربكم kabari mar gobulo na harjige nyini ke hijjo nyini kolola فإذا أفرتم naru tata من عرفات alfalo dingirato فاذكروا الله alsa atalla fin konje عند المشعر الحرام ومسعر الحرام ولا وعرف كونكو لو دingirato واذكروا walkuru alsa atalla to fin kon كما ko nyamen dorom هداكم hal kandan ni nyamen وإن كنتم ato sarte in kuntum atol ketade من قبل janni wolum mesila lamina dhalina alin fil bantillati ثم أفيضوا alsinata من حيث dingirato أصاب الناس moltata dami wala kab arafa dingirato واستغفر الله alsa atalla dani kafaro la junubolla إن الله atalla غفور kafar la mu'minul yen rahim inna alam fanan فإذا قضيتم wa idha qadaytum nala diroke مناسككم alla batolula فاذكروا الله alsa atalla finkon كذكركم abaukum kal fal finkon nyamen أو أشد ذكرا walla finkon diro men gole ata woti من الناس من modo be molto يقول yisafo ربنا marigo آتنا nson في الدنيا min dunya la jang وما له وما من خلاق نمته له وما رجل ين على قيام ولولنتو ومنهم من مودول بكيرين يقول ولسافو ربنا ماريغو آتنا نسون في الدنيا الدنيا كونو جان حسنة نيما قولولا وفي الآخرة وحسنتان ولم أرجانولا في الآخرة على قيام لنتو وقنا يهانتانغا عذاب النار
كما ينكتولا أولئك ومن كتب مغولو لهم نصيب براجو بولاي ولا نيو بولاي مما كن سابولا كسبوا يا من بارا الله أتلا سريع الحساب كنت بوتري على علامات المؤمنين صدق الله العظيم وعلى رسوله